ابن ألد أعداء المسلمين، انحرف عن طريق المغول المتوحشين ودخل دين الإسلام. قائد خرج من صلب هولاكو وانضم لأعدائه وضحى بحياته دفاعا عنهم، فكان أول قائد مغولي يدخل الإسلام، وأول قائد مغولي يقتله المغول بسبب اعتناقه الدين الإسلامي، وأول قائد مغولي يسعى لنشر الإسلام بين أعدائه. توكودار خان من هو؟ كيف دخل الإسلام ودافع عن المسلمين؟ ولماذا قتل المغول ابن قائدهم المقدس؟ كل ذلك وأكثر ستشاهدونه في هذا الفيديو، لكن لا تنسوا الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس. فتك المغول بالمسلمين. يوثق التاريخ ظهور المغول في أواخر القرن الثاني عشر الميلادي، لكنهم شكلوا قوة عالمية خلال القرن الثالث عشر، حيث كانوا أكبر إمبراطورية في ذلك الوقت في مدة قياسية. لتمتد مساحة سيطرة هذه الإمبراطورية بين الجزر اليابانية والمحيط الهادي شرقا وقلب أوروبا غربا وسيبيريا وبحر البلطيق شمالا، انتهاء بالحدود الشمالية للجزيرة العربية وبلاد الشام وفلسطين جنوبا. يعتبر جنكيز خان من أبرز قادة المغول، ويعود إليه الفضل في تدعيم إمبراطوريتهم التي اشتهرت بدمويتها ووحشيتها، وشكلت رعبا للإمبراطوريات الأخرى في عهدها. ولهم حكايات توحش كبيرة حفرت في ذاكرة المسلمين تحديدا، فما أن يذكر اسم هولاكو حفيد جنكيز خان حتى يتذكر المسلمون المجازر التي ارتكبها بحقهم، خاصة اجتياحه للعاصمة العراقية بغداد وتنكيله بأهلها، وكيف صبغ أنهارها بلون دماء المسلمين وقضى على الخلافة العباسية، حتى قيل إن ضحايا مجزرته تلك بلغوا 1,000,000 شخص. وبعد أن أسس إمبراطوريته بالقتل والبغي والرعب وجعل مقرها إيران، وباتت تعرف بدولة إلي خانات المغول في فارس، مات هولاكو وتولى الحكم من بعده ابنه أبق خان، وقد قدم إليه أخوه توكودار لمساعدته في إدارة شؤون الإمبراطورية. وبعد وفاة أبق اختلف ابنه أرغون وأخوه توكودار على العرش، لكن أمراء المغول وقفوا إلى جانب توكودار واختاروه ملكا عليهم عملا بقانون جنكيز خان. فكيف كان حكم توكودار؟ ولماذا اعتبر المسلمون توليه حكم المغول بشارة لهم؟ لنتابع ذلك معا. توكودار خان هو الابن السابع لهولاكو، تنصر في طفولته وتعمد في صباه، لكنه في الحقيقة مال منذ صغره للمسلمين، رغم أن المسيحية كانت الدين المنتشر بين المغول. وصول توكودار للحكم مثل بشارة للمسلمين، حيث أسلم فور توليه عرش الدولة، معلنا اعتناقه مذهب أهل السنة والجماعة، وتسمى باسم أحمد توكودار. وبذلك كان توكودار أول إلي خان مغولي يعتنق الإسلام، وقد بذل جهودا كبيرة لدعم الإسلام، فأسلم على يده مغول كثيرون، ولوحظ تهذب طباع المغول في عهده وتحسن أخلاقهم بعد أن روعوا العالم بهمجيتهم وسلوكهم الوحشي. أيضا كان توكودار سندا للمسلمين في إيران والعراق، وحتى مسلمي دولة المماليك في مصر والشام، وقد كان إسلامه حقيقيا نتيجة تعلقه بهذا الدين، على عكس قادة مغول آخرين أعلنوا إسلامهم طمعا في مكاسب سياسية. فبدأ توكودار يتخذ إجراءات لصالح المسلمين وتوطيد علاقته بالعالم الإسلامي، وأعلن نفسه حاميا للدين الإسلامي، وأرسل الرسائل لعلماء بغداد ليقربهم منه، وأمر بإقامة المساجد وإرساء الشريعة. وبدأ مراسلاته مع السلطان المنصور قلاوون، أحد أعظم شخصيات عصر سلاطين المماليك بصفة عامة، وعصر المماليك البحرية بصفة خاصة، في خطوة جريئة ومفاجئة جدا.
إذ كان المماليك والمغول ألد الأعداء في تلك الفترة. حامي الإسلام والمسلمين. علماء بغداد استقبلوا إسلام الألي خان بفرح كبير، ووصفوه بأنه حامي الإسلام والمسلمين وناشر دين الله المبين. وقد غير الإسلام كثيرا من تكودار، ومالت نفسه للسلم، فأرسى السلم محل الخلاف والخصام، وبدا ذلك واضحا في رسالته للسلطان قلاوون بمصر، التي أرسلها مع وفد ضم شيخ الإسلام كمال الدين عبد الرحمن الرافعي والعلامة قطب الدين الشيرازي قاضي مدينة سيواس، وبهاء الدين أتابك مسعود سلطان سلاجقة الروم، ليخبره هذا الوفد بإسلام الألي خان، وأنه سيعمل على إحياء الشريعة الإسلامية بين المغول، وإجراء إصلاحات وبناء المساجد والمدارس، والاهتمام بحجاج بيت الله. وأبدى رغبته في إبدال علاقة الحروب والمشاحنات بين المماليك والمغول بعلاقة يسودها الأمن والأمان وحسن الجوار. كما أبلغ وفد المغول السلطان قلاوون بأن تكودار ألغى قرار مجلس شورى المغول بإرسال حملة عسكرية لمهاجمة بلاد الشام. فرح السلطان قلاوون بكل ما أخبره به وفد المغول، ورد بتهنئة تكودار بالإسلام، وطلب عقد تحالف بين المسلمين والمغول ضد الصليبيين. لكنه رغم ذلك كان حذرا جدا في علاقته بتكودار، لأن حكام المغول قبله عرفوا بالغدر، وبأن التعامل معهم غير آمن البتة. ويقف المؤرخون هنا للمقارنة بين رسالة تكودار للمماليك التي تحمل كل الحب والسلام، ورسالة أبيه هولاكو للمماليك في عهد قطز، والتي حملت كل صنوف التهديد والوعيد والحقد والعداوة، ليظهر جليا تأثير الإسلام في سلوك تكودار، ومن ورائه كثير من المغول. دفع حياته ثمن اعتناقه للإسلام. هكذا توجه السلطان أحمد تكودار نحو السلام والمصالحة مع المسلمين، وخاصة المماليك الذين أذاقوا المغول ويلات الخسائر من قبل، وتحديدا في معركة عين جالوت التي كانت أقسى خسارة تعرض لها المغول، ما أشعل الخلاف بينه وبين قادة المغول الذين رفضوا توجهه هذا وسعوا للتخلص منه، مستغلين العداء بينه وبين ابن أخيه أرغون الذي كان ما يزال يؤمن بأحقيته بأن يتسلم الحكم بعد أبيه وليس عمه، بل وذهب إلى أبعد من ذلك في إشاعة أن عمه قتل والده كي يستولي على الحكم، وبأنه اختلى به قبل وفاته بلحظات ثم أعلن وفاته، ليفلح أرغون بذلك بجمع داعمين كثيرين حوله من أمراء وقادة المغول، ليتقدموا بشكوى ضد تكودار عند خان المغول الأعظم قوبيلاي، متذرعين بانقلابه على قرار مجلس شورى المغول بإرسال حملة جديدة إلى سوريا ومصر، وإقامته علاقات ودية مع ألد أعدائهم في تلك البلدان. أما ابن أخيه فقد شكل جبهة قوية ضده، واتخذ من خراسان مقرا لجبهته ومعسكرا لتعبئة جنوده وتجميع أنصاره. وقد دعم الخان قوبيلاي وأمراء المغول جبهة أرغون ليشكل قوة كبيرة جهزها بالعدة والعتاد، ثم تقدم لقتال عمه في معركة طاحنة. رفض قتل ابن أخيه. انطلق أحمد تكودار على رأس جيش عظيم بلغ عدده حوالي 80,000 محارب، ضم جنودا من الأرمن والمسيحيين والمسلمين والكرجيين، ووضع على رأس الجيش قائدا مقربا منه اسمه عليناق. وخرج أرغون أيضا على رأس جيش عظيم ليلتقي الجيشين في معركة طاحنة في ضواحي آق خواجة في 4 مايو 1284. هزم فيها عليناق وهرب من ساحة المعركة التي لم تكن حاسمة للخلاف، إذ عاود تكودار الانطلاق على رأس جيشه
في 16 من مايو لمواجهة ابن أخيه في معركة أحس فيها أرغون أنه الطرف الأضعف، فقرر طلب الصلح من عمه واستعطافه في رسالة وجهها إليه، مبررا طلبه للصلح في أنه لم يستطع أن يشير سيفه في وجه عمه. لكن توكودار رفض طلب ابن أخيه للصلح، فهرب أرغون وتحصن مع جيشه في قلعة كلامكوا لفترة وجيزة، ثم سلم نفسه لقائد عمه عليناق الذي ذهب إليه وأقنعه بأن عمه مشتاق لرؤيته، فذهب معه للقاء عمه في معسكره. في البداية حضن القائد العظيم ابن أخيه، لكنه بعدها أمر بحبسه واتخذه أسيرا. وحاول قائده عليناق كثيرا إقناعه بإعدام أرغون، لكنه رفض ذلك. وبالمقابل أيضا لم تفلح محاولات أرغون وكل قادة وأمراء المغول في إقناعه بالعفو عن ابن أخيه وإطلاق سراحه. كل هذه الأحداث من هزيمة أرغون وأسره وازدياد قوة توكودار لم تنل إعجاب أمراء المغول الداعمين لأرغون، فاجتمعوا واتخذوا قرارا بخلع توكودار من الحكم وإطلاق سراح أرغون وتنصيب هولاكو بن هولاكو إلي خانا على إيران. وبالفعل تمت عملية الانقلاب، وتمكن بعض المنقلبين على توكودار من التحايل على الحرس في محبس أرغون ومساعدته على الفرار، كما قتل كثيرون من القادة المناصرين لتوكودار خلال العملية، ليفر القائد المغولي توكودار لأذربيجان أملا في أن يستطيع من هناك تجميع مواليه من جديد. ولم ينصب القادة هولاكو بدلا من توكودار، بل نصبوا أرغون الذي كان أول ما فعله فور تنصيبه إلي خانا للمغول التوجه لقتال عمه في أذربيجان. لكن قبل أن يصل تآمرت جماعة من المقربين من توكودار مع بعضهم وانقلبوا عليه حين أحسوا بأن كفة أرغون هي الراجحة، فنصبوا كمينا لتوكودار وسلموه لابن أخيه وألد أعدائه، والذي لم يتوانى أبدا في إنزال أشد العقاب بعمه على مرأى أعدائه وأنصاره، فسارع في إعدامه يوم 10 من أغسطس عام 1284، ليكون أحمد توكودار بذلك أول قائد مغولي يدفع حياته ثمنا لاعتناقه الإسلام ودفاعه عن المسلمين وتقربه منهم. هكذا كتب توكودار سيرة أول قائد مغولي يغير نظرة المسلمين للمغول، حيث تقرب منهم ودعمهم، ولم يتوقف دعمه للإسلام عند إسلامه، بل سعى إلى توسيع دائرة الإسلام وعمل على نشر الدين الإسلامي بين أمراء المغول وطوائفهم، وأقنع الكثيرين منهم بالإسلام مانحا إياهم العطايا والهدايا والألقاب. ومثلت فترة حكمه فرصة لدخول المغول في الإسلام بعد أن كان المسلمين ألد أعدائهم وأعداء جدهم الأكبر جنكيز خان، ما جعله أيضا أول إلي خان مغولي يتآمر قادة المغول للتخلص من حكمه ثم يعدمونه بهذه الطريقة. وتعد حقبة توكودار من العوامل المهمة التي نشرت الإسلام بين المغول بعد ذلك، حتى أنهم هم من أدخلوا الإسلام إلى الهند ونشروه فيها. ومن القادة المغول الذين اعتلوا عرش الإلي خانية وأسلموا إضافة إلى أحمد توكودار يذكر التاريخ محمود غازان، وهو ابن أرغون الذي عاد عمه كل هذا العداء كرها بالإسلام. أيضا أسلم من المغول محمد أولغايتو، وهو القائد المغولي الذي أنهى الصراع الإسلامي المغولي للأبد عام 1304، إضافة إلى جلال الدين أكبر السلطان المغولي الذي أرسى التسامح الديني في الهند لسنوات. فما رأيك بأحمد توكودار؟ وهل تعتقد حقا أنه له الفضل في تحول المغول من ألد أعداء الإسلام إلى داعم كبير له؟